السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو أقترح عليكم مشروب رائع جدا سيعمل على رفع المناعة ووقايتكم من العديد من الأمراض. سنحتاج فيه البرتقال أو اليوسفي. اخترت اليوسفي لأنه يكون بمذاق حلو ولذيذ. إن توفرتم على برتقال أكبر يمكنكم استعماله، لا بأس في ذلك، لكن اختاروا أن يكون حلو المذاق. إذا سنبدأ في عمل الوصفة. أول خطوة سنقوم بها هي استخلاص عصير البرتقال. سأقوم أولا بتقطيع الحبات إلى نصفين للحصول على العصير. تلاحظون كيف هو لونه من الداخل، سيكون حلو المذاق. سأستمر بهذا الشكل حتى أنتهي. بعد الانتهاء سنحصل على عصير. سنحتاج مقدار كوب من عصير البرتقال. سنحتاج لمكون رائع جدا وهو مسحوق الخروب. هذا المكون رائع جدا، يرفع كفاءة جهاز المناعة، كما أنه يعالج الحموضة، يقضي على الجراثيم، ويخلص الجسم من السموم المتراكمة داخله، كما أنه يعتبر مضاد حيوي ممتاز ومضاد للطفيليات. هو رائع جدا، يعمل على تخفيف السعال الحاد أيضا، ويوسع الشعب الهوائية، كما أنه مدر للبول ويخلص الجسم من الماء الزائد، كما أنه رائع جدا لتنشيط حركة الأمعاء، وأيضا يعمل على خفض نسبة السكر في الدم وينظمه. أضف إلى ذلك أنه يخفض الكوليسترول وينشط الدورة الدموية. سأضع مقدار ملعقة صغيرة من مسحوق الخروب، سأضيفه لعصير البرتقال، وبذلك سنحصل على مشروب قوي جدا سيعمل على رفع المناعة وعلى حماية الجسم من مختلف الأمراض التي قد يواجهها في الفصل البارد، مثل الزكام، الأنفلونزا وغيرها من الأمراض. هو رائع جدا، كما أن مذاق هذا العصير لذيذ جدا. الخروب بعد طحنه يصبح مذاقه مثل الشوكولاتة، لذيذ جدا جدا. جربوه، ستحبونه كثيرا جدا. بالنسبة لهذا المشروب يمكنكم اعتماده كمشروب وقائي، وحتى في حال كنتم تعانون من الكحة أو من نزلات البرد يمكنكم شربه أيضا، وذلك بتدفئته قليلا في حمام مريم. لا نقوم بتعريض عصير البرتقال للحرارة لأنه يفقد الفيتامين سي بسرعة، لذلك قوموا بتدفئته في حمام مريم دقائق قليلة جدا ونرفعه من الماء. إذا بعد الحصول على هذا المشروب نقوم بتناوله الوقت الذي شئتم، كما يمكنكم شربه يوميا. يمكنكم المواظبة على شربه لمدة 10 أيام، وبعد ذلك تتوقفون وتعاودون الكرة في الشهر الموالي، لكم الاختيار. وفي حال كنتم مرضى يمكنكم أيضا الاستمرار عليه لمدة 10 أيام، ستلاحظون نتائج مذهلة جدا. فهو يعتبر بمثابة صيدلية متكاملة. البرتقال غني بالفيتامينات والمعادن، خصوصا فيتامين سي الذي يرفع من المناعة، والخروب كما ذكرت يعتبر من الفواكه الرائعة جدا التي ترفع كفاءة جهاز المناعة كما ذكرت، كما أنه مضاد حيوي رائع جدا سيخلصكم من السموم المتراكمة في الجسم. إذا كانت هذه وصفة اليوم، أتمنى أن أكون قد أفدتكم بها. لايك للفيديو وشير لمشاركتها مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. وإن كان لديكم أي استفسار اتركوا تعليق. شكرا على المشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.